السلام عليكم. هذني كاسيتات من نوع عراقية، كل مسلفن يكون احنا امازون برايم وشي. كل ورقة حلو من يعني مسلفن، يعني مصروف، يعني كل ضيام نمنم على في بغداد عراقية. كلكم صدتم 33 كاسيت. كل هذا ان شاء الله. هذا ثلاث كاسيت حسام رسام. وشوف هاي مطربين هناك، وشوف عراقية مثل واحد، اثنين، ثلاثة، ثلاثة كاسيتين. حبيبي حبيبي حبيبي، شوف تيسير في ثلاث كاسيت يشبه حسام. يقول لي حسام يشبه تيسير، تيسير يشبه حسام. يعني كل حضور شغلة. وثلاث، اثنين كاسيت هيثم يوسف، حفل الوان من كل حضور من الأغنية شو اسمه اشتاقيت وينك. هذا حلو، اتمنى اشوفك. شوف هذا رواح هيثم يوسف، يعني كل حضور من مسلفن على ناكل. شوف هذا قدامك اللي رواح هيثم يوسف. حاتم عراقي مثلينهم كاسيت، طبيب حب وربع حبي هناك 2011 و 2007. من كوكب تشوفها كاسيتات ومن جميل هناك. وبنشوف هذا سريع 2009، 2010، حب وإحساس، حب وإحساس، تيسير سفير وحسام رسام. هلا غاتي حسام. من كوكم ثلاث كاسيت، أربع هناك، أربع كاسيت. شوفكم ساترهم ثلاث كاسيت واثنين كاسيت وحسام رسمي على ثلاثة. من كوكم تيسير سفير إذا تطلع بهذا الليل متحمل عذابك. ملونا عفونا من الجزء الأول من حفلة عمر ميوزك من لا تطلع بهذا الليل. حفلة اثنين من حفلة عمر ميوزك ملولة عفونا. بس شوف هذا، شوفكم هذا محمد عبد الجبار مو مهم. وشوف محمد عبد الجبار كاسيت حلو. شوف هذا ثلاث كاسيت، وشوف هذا عليه محمد عبد الجبار روائع 2008. لا بس هيا هذا ثلاث كاسيت و ثلاث كاسيت احمد السلطان. كل حضور ان شاء الله جميل من ان شاء الله جميل. هذا احمد السلطان كبد مالي 2009، حفلة احمد السلطان. احمد السلطان ذاعي من اثنينهم 2009، اثنينهم في 2009. كل حضور ان شاء الله جميل. على ثلاث كاسيت حاتم عراقي. كل جميل نفسي بالخلق مع حاتم طبيب الحب وربع حبي. واربع كاسيت حاتم عراقي موالات الأب. يعني يجي اربع نفسي شاعر عادل محسن وحاتم عراقي. كل جميل نفسي كل كاسيتات يعني بس مسلسل هناك. تشوف حسين غزال حبيبي 2009 من حفلة حسين غزال ومواويل حسين غزال 2005. بس يكون حضور. نشوف اثنين كاسيت نصرة البدر، قلبك وين وديته، ولقى نصرة وليد الشامي، وليد الشامي. شوف اثنين كاسيت حسن رسام عفوني حفلة استديو 2011، فدوى لا تعذبني. شوف هذا هيثم يوسف ثلاث كاسيت، رواع على غالي بدله ورواع هيثم يوسف وحفلة ايوان. وهذا ان شاء الله من جميل هسه احمد المصراوي 2008، دير بالك احمد، لا دير بالك علي عراقي من 2010 من البوم كلش حلو. ويلي ضياء ميالي من 2010 من مؤسسة أغاني وصوتي فن. شوف الشعر حلو. اشتاقيت محمد الفارس. كل جميل نعرف مشكلة بنفسي بالعالم مسلسل يعني عرف بس صارت حسين غزال عن المشكلة. راح شوف شوف هاكم ان شاء الله. والله ان شاء الله جميل من كل موافق ان شاء الله. من تحياتي لكم يا الصار.